السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير وبصحة وافضل حال. معانا النهاردة الحل النهائي والفعال لعلاج الشخير. هقول لكم على الحل، حل بسيط جدا جدا وبيجيب نتيجة فعالة على طول. طبعا بتكلم عن الناس اللي عندها لحمية او بتنام وهي بتنام بتشخر. طبعا اول حاجة معانا لازم يكون معانا زيت حبة البركة، وكمان يكون معانا زيت زيتون، ويكون الاتنين اصليين. زيت الزيتون وزيت حبة البركة يكونوا الاتنين أصليين، مش أي نوع وخلاص. وكمان هنحتاج برضو زيت النعناع، ده مهم جدا جدا لعلاج الشخير وطبعا وانسداد الأنف وكده. أول حاجة هنخلط حوالي 5 معالق زيت زيتون، ومعاهم 5 معالق زيت حبة البركة، دول الاتنين مع بعض. بعد ما نخلطهم كويس جدا جدا مع بعض، هنحطهم في قطرة كده صغيرة اللي هي لها بلية كده، وهنبدأ ان احنا نحط في الأنف كده في كل فتحة 5 نقط، 5 نقط في كل فتحة. ده ضروري جدا ومهم، ويكون يعني الواحد يكون ايه حاطط دماغه على مخدة علشان خاطر وطبعا ويجيب دماغه بعد ما يحط في كل فتحة 5 نقط، يجيب دماغه كده ايه رايح جاي كده على المخدة، يعني يحرك دماغه وهو نايم على المخدة، علشان خاطر الحركة دي مهمة جدا عشان خاطر الزيوت اللي احنا حطيناها ايه تدخل في تجويف الأنف كله. وبالتالي لو في التهابات في اللحمية او اللحمية تكون يعني زايدة جدا، ده حلو جدا برضو لازم نغلفها كلها من جوه بزيت الزيتون، لان مش هنقدر ان احنا نعمل حاجة اكتر من كده، ان احنا يدوب نحرك ايه دماغنا كده بعد ما نحط النقط. وكمان بعد كده بعد ما تحطوا هنا 10 نقط، 5 كده و5 كده، هتبدأوا ان انتوا تجيبوا زيت الزيتون وزيت النعناع اسفة، وهتحطوا على مناخيركم من بره كده وتدلكوا. يعني هتحطوا كده، طبعا هتبقى برضو في ازازة كده لها بلية صغيرة، وتحطوا على الانف كده وتلفوها شوية، وتبدأوا ان انتوا تدلكوا مكان ما دهنتوا زيت زيتون. لو عندكم انسداد في اللحظة دي هتبصوا تلاقوا خلاص يعني الانف خلاص ما عادش فيه انسداد خالص، والدنيا بقت حلوة جدا. وبتكلم برضو عن الناس اللي بتعاني من البرد او كده، صدقوني يا جماعة الوصفة دي ممتازة جدا جدا، حتى الناس اللي عندها لحمية، اللي هي اللحمية اللي بتكون مستديمة عندهم. طبعا دول يعني فئة معينة كده من الناس بيكون عندهم لحمية، اللحمية يعني مستديمة، حتى لو عملوا عمليات برضو بتكون موجودة عندهم، بيكون بيشخروا وبتكون مناخيرهم مسدودة. لو عملوا الوصفة دي بيرتاحوا جدا جدا جدا، سواء بقى ان كنت بتشخر بس عندك شخير او اللحمية. ما تنسونيش باللايك.